السلام عليكم، معكم سليم، فيديو جديد. اليوم جينا نهضروا على les joueurs تاع l'équipe nationale، على فيغولي، قديورة وسوداني. فيغولي وقديورة في les deux derniers matchs تاعهم، قديورة l'équipe تاعو واتفورد لعبت مع سونترلاند وخسرت 1-0، وقديورة قعد sur le banc de touche، ما لعبش malgré les changements اللي دارهم l'entraîneur تاعو ماتزاري. قديورة ما دخلش. فيغولي aussi، ويست هام ربحوا 1-0، و malgré les changements اللي دارهم l'entraîneur تاعو، دار واقيل un changement ولا deux changements، فيغولي ما دخلش. donc فيغولي وقديورة les deux في le banc de touche في les derniers matchs تاع les deux équipes تاعهم. و سوداني، contrairement، سوداني لعب titulaire و marqua un but à la 82e minute. هاد ال but سمح باش دينامو زاغرب يحتلوا صدارة الدوري الكرواتي ويقتربوا من الصدارة. سوداني marqua le but تاعو في la 82e minute contre le club هايدوك سبليت. c'est un club هذا منافس تاع دينامو زاغرب على الدوري الكرواتي. donc نهنئو سوداني على الهدف تاعو ضد هايدوك سبليت، وان شاء الله نشوفو فيغولي وقديورة يلعبوا مع الفرق ديالهم واتفورد ووست هام، وان شاء الله نشوفو سوداني في الميركاتو الشتوي في فريق كبير ان شاء الله في الدوري. ان شاء الله نشوفو سوداني سواء في الدوري الالماني ولا في الدوري الانجليزي ولا في الدوري الاسباني في الميركاتو الشتوي ان شاء الله، ويخرج من الدوري الكرواتي باش هكا كيبان سوداني ان شاء الله في اوروبا يزيد يبان مليح، وان شاء الله يقدم مستويات هذوما مع المنتخب الوطني الجزائري. وان شاء الله فيغولي وقدورة يلعبوا مع الفرق تاعهم ويقدموا اداء ايجابي مع المنتخب الوطني في كان 2017. donc وكاع باقي، ونتمنى هذا كاع بقية اللاعبين تاعنا. donc كان معكم سليم، ما تنسوش تابونيو في la chaîne YouTube تاعي، et à bientôt pour nouvelle vidéo. السلام عليكم.